مرحبا شباب، مرحبا شباب. تذكرون مارسيل من خلت لي حشرات باللفه واكلتها؟ اليوم اجى الموعد واجى رد الانتقام بمارسيل. راح اشتري بيبسي وراح اخلي بداخل البيبسي صرصره وراح تشربه مارسيل وتكمل، وبعد ما تشربه راح اشوفها الفيديو وخلي نشوف رد فعل مارسيل. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون like للفيديو وتسوون اشتراك للقناة، واللي ما شايف الفيديو مارسيل من وكلتنا حشرات خلي ينزل جو الفيديوهات ويشوف الفيديو. وهذه الحشرة جبت لها اياها صرصرة او مردانة سموها بالعراق ما اعرف، فهذه صرصرة راح بالبيبسي وراح تشربه وخلي نشوف. هذا الي، هذا مارسيل وهذا الي. جبت اثنين بيبسي على مود للشك انه اكو مقلب. اعطوني واحد. يلا اعطوني هذا. ايش تصور؟ ها؟ ايش تصور؟ شنو تصور؟ ايش تصور؟ عادي شكو بيها؟ ها؟ شكو بيها؟ شو شكو بيها؟ عاد مو تصوريني؟ اي لا ماكو شيء. لا ماكو شيء. متأكد؟ اي متأكد. شربي؟ اشربه خايفة اكو لعبه. لا ماكو شيء. معقولة؟ ماكو شيء صدقيني. زين okay، هذا الطيب هذا، ايش طيب هذا؟ تبين اشرب هذا يعني؟ اي. هاك. يعني اشربه؟ اي. هاي قدام اصبعك. والله طيب. يلا شربي. لا ماكو شيء. لا. امان؟ يا بدي شربيه هسه اسويها قصة، ما تقولي لي. شربي سريع. ليش شربي يركض وراي؟ شربي هسه ايش بيش خايفة؟ ما خايفة بس غير علي كيف اشرب قبل شكو. طيب والله طيب البيبسي. طيب ها. لا غير شنو احنا شاربين غير بيبسي. هسه هو بيبسي قابش من نطيك احنا؟ اي خلاص بعد انا شربت ليش تصور؟ شربي سريع سريع. ليش؟ احسن. يعني عجيب انا مو اول مرة اشرب بيبسي، يعني ليش تصورني هالمرة انا اشرب بيبسي؟ اي عادي شكو بيه؟ هسه مو شربت. فتحي البيبسي. ليش افتحه؟ فتحي شوفي ايش بيه؟ ايش بيه؟ فتحي؟ ايش بيه؟ ايش بيه؟ ما بيه شيء. شنو؟ هذا ايش بيه؟ شوفي ايش بيه؟ ايش بيه؟ شوفي ايش بيه؟ ايش بيه؟ صرصره. لا والله. وينها؟ والله هاي صرصره خاله جو هاني. صدق؟ والله. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ لسه انا شربته وهذا بيه. انا شربت بيبسي وهالصرصره بيه. انا شربته وهذا بيه الصرصرايه. اي يا حتى خليت تعرف قدام العالم. يا صار اشرب هذا الصرصرايه. لا شنو خش مالتي بهذا الكلاس وهذا؟ هذا طلعت اشياء غلط، طلعت اشياء غلط. انا شربت بيبسي بالصرصرايه. لا انت مو سويتي لي لفه مال حشرات. مو سويتي لي لفه مال حشرات. يعني انا اشرب وهاي جوا موجودة. اي صرصره. لا ده ليش ما سويت قلت لي ماكو شيء؟ مو انا سويت لان انا عرفت انه راح تساليني فقلت خلي اشرب هذا. ايه؟ اللي انا ما خال بيه صرصره. إيه؟ واللي خليت بيه صرصره طيتك اياه. ليش شلون طاق قلبك على الصرصره وانا اشرب؟ لا شلون طاق قلبك من خليتي لي لفه مال حشرات واكلتها؟ هسه ذيك الجمعة على هاي. اي هاي شو اسمه؟ شربت بيبسي وهي كانت جوا. اي والله. عارفه كذي. ها؟ عاد شكو فيها؟ صراحة هم مجال. جوا اشرب. اي. يعني اني شربته وهاي الشوف موجودة. اي. هاي. عيط ولم العالم. ها؟ شو اسوي هسه انا؟ بعد حتى تلعب نفسها خلي شي بحقي. هسه لعبت نفسي من نفسي. الف عافية. على شنو؟ والله افتح حلقك. شو افتح حلقي؟ شنو يا ياتا ما اكلت هاي. بس احمد راح اسوي بيك مقلب، اذا ما اخليك تكره حياتك بي انا ما اطلع مارسي. ما انساها الك، ما انساها. بس شوف انت احمد وانا مارسي. لا انت مو سويتي لي لفه مال حشرات واكلتها وبطني قامت توجعني مسممت.